المنصة الآن إلى شاعر شاب الأنبار أحمد أبو العز. والله هو التوفيق من رب العالمين، اللي موجودين كلهم ويانا كانوا موفقين، ولكن اللجنة هم إلى رأي حكم مدارس يعني هم. أحمد كل عام وأنت بخير. جاهز؟ إن شاء الله. يلا تفضل. بخير العراق واللجنة بألف خير. اظفر شلعته وراح، كانوا لربعي، رطلع قلت ارتاح قصيت صبعي، عالفرقة حظ انكتب، وخاويت شخص الشمس بلكت قلت بالعرق اغسل نحس قصتي، وشديت روحي بغصن، بلبل وقف على الكتف يذبحني صوته لأن يطرب لحن قصتي، ميت إلي كم سنة ولابس هدوم جفن، قلت ارحل بلا حكي، وقتت جفني جرس، ومن دق عيالي للأسف طفاها شف دمعتي، تفكيري صاير وطن، وتيهت لما فتت بول درب صفنتي، هواية كانوا إلي 10 وخذت من صفر قالوا صحت ما صحت ردت امتحن شدتي، هواية كانوا إلي 10 وخذت من صفر قالوا صحت ما صحت ردت امتحن شدتي، طفل وخذان الكبر وام رجلها الحزن خلفولي مرجوحتي، غطيت روحي شبقة ما ظل وجان البرد مكسور جام القدر، وشباكي شيمو الي لفلف حضن بردتي، عوزت رقعة جرح دقيت باب الدول وانطاني قطعة عرف ماخذها من علتي، شتفت كل الهوى ردت اختنقه ومختنق، شتفت كل الهوى ردت اخنقه ومختنق، شو اني اللي اختنق ثار الهوى مرتبط يتنفس بعبرتي، ليل اللي يجي مو حكي يطلع لي وجه الصبح، وظليت انزف ضوى من شفت خيط الفجر قام اختصب شمعتي، احلم اسير العمل وبالغابه صرت الملك، ما قمت احس بالتعب شي بدلوا فروتي، ليلة حشوف انقلب والذيب شف الرزق يضرب ظهر شوفتي، بس ما عفت جدتي، انا اللي كنت بالامس اتراهن ويا الوقت عن نجم اصعد زحف بس ضيعت مهنتي، براسي ما ظل عقل مجموعة من الكتب وقريت بس ما شفت شي طابق لفكرتي، عشت البلاغة حذر والجاهلية ترف، وتحصيل حاصل صفة يلبس شفن حسرتي، تعودت من الصغر عند انتقال الكبر يصبح صديق الفقر، وواجب أظل درع أحميه من الغني لا يجرح بحضرتي، ولا تجيب طار العسل يوم شخص يحلم عمر يلزم له قرصة خبز، وتهدمت مثل البنى لسانه على جرف الحكي، ويخنقني باب القصر من أحلم بصيرتي، العزة مثل الشمع لاويها خيط السفر، وبالصيرة ماكو ضوء مجبورة وجه عزتي، أرقص على الماكو شي مو ذنبي ذنب الطبل زوج بنت مهرتي، خلف المجرة زرف أسود دواعي المشي، ومن الدواعي اللي ظل رسم خطوتي، لميت عظم الجرح واخر بقايا الهوى، وسافرت ويا الرحى شاف الطريق صعب وتراجعت راحتي. احسنت استاذ عيان. اجاد حفظك استاذ. اجاد صور عائلة واستعارات جميلة وموفق. الله يحفظك استاذ. استاذ حمزة، شنو هاي طفل قلت؟ طفل وردت عندك بالقصيدة. اي يقول هم رجلها الحزن خلفوني مرجوحتي. لا قبلها شنو كان؟ طفل بالبداية، طفل اي طفل وخذاني الكبر. ليش طفل صغير خذاني حتى الوزن عندك يمشي؟ هاي ما لها علاقة بالدرجه، ها، بس النص مالك يعني حقيقة النص يستحق تصفيق الكبير عليه سيد خلف، ونص بثقة ورياده، يعني حقيقة ابارك لك. دكتور ميمون. بهاي البساطة مالته كان ممتع. ممتع. اي طبعا. استاذ محمد. لغة رائعة استخدم أحمد أبو العز، ولغة جميلة. بالمناسبة أنه أحمد أصبح إلى لون هذا خاص، يعني أنا من خلال عبر تعلق اللغة مو الي كانت تسيطر عليه غير اختصاصي. مع شنو؟ مو عندك الوزن. هسه عود نوديه على ابو الباطنية على كيف. انت ليش حكيت؟ انت ليش حكيت؟ لا، انت ليش حكيت دكتور؟ مو قريب من يمه. لا، مو هاي. حسب قطع بينه وبين حمزة. اعتزازي للاستاذ حمزة. يعني كان انا اقصد انه طريقه يعني بناء القصيدة كان بناء رائع جدا، وهذا اللون اصبح يعني سمه لاحمد ابو العز. يعني انا حاولت يعني استكشف اكثر من قصيده. يعني نقدر نقول احمد ابو العز بالامان اليوم؟ هاي نخليها، ما نقدر هسه احنا نقول. إيه. لانه تعرف هاي، شاء بس نقول له موفق وبارك الله فيك. ان شاء الله. اتمنى لك التوفيق احمد. الله يسلمك. تفضل.